نزل علينا خبر استشهاد اخونا وحبيبنا و... والخبر وصاحب الخبر صالح. صالح ما كانش صحفي، صالح كان اخونا، كان صاحبنا، محدش فينا قعد معاه ولا شافه، بس انت كل يوم كنت بتقابله على سوشيال ميديا تطمن عليه. انا اول ما الحرب خلصت اول حد جريت على السوشيال ميديا اطمن ان هو تمام هو كان صالح. صالح بالنسبه لنا كان حاله، هو كده كده كان بطل، بعيدا عن ان هو كان بطل وبعيدا عن الدور اللي هو كان بيعمله هناك في الحرب وفي القصف وعند اهله في غزه ولاخواته هناك. بالنسبه لنا احنا كشعوب عربيه صالح كان حاله، احنا كنا بنطمن على غزه وعلى اهل غزه وكنا بنهدى نفسيا بسبب صالح. صالح كان كان يعني كنا بنفتح السوشيال ميديا عشان نعرف غزة فيها ايه وعشان نطمن عليه. انت بتطمن على صاحبك، انت اكنك رافع التليفون بتكلم صاحبك بتطمن عليه. انا ما كنتش قادر اتخيل. انا بص، انا الخبر نزل عليا كالصاعقة، الخبر نزل عليا اكن دخلت في دش تلج، ما بقيتش قادر. الخضة والفزعة اللي الواحد اتخضها لما عرف ان صالح اتوفى، الواحد ما كانش متخيل ان ده يحصل. عارف زي خبر ان انت حد من صحابك يوميا بتشوفه بتقعد معاه وفجأة حد رفع عليك التليفون قال لك ده مش ما بقاش موجود. صالح شهيد، صالح اتغدر بيه. صالح قعد سنتين بينقل الاخبار وبيعرض نفسه كل يوم للاستشهاد، وربنا كان معاه، لكن في الاخر اتغدر بيه. الكيان ما قدرش يجي جنبه، ما قدرش يعمل له حاجة الا بالغدر. ولو كان استشهد وقت الحرب فكده كده كان هيستشهد بطل وراجل وصامد. اللي كان بيعمله والحالة اللي هو كان موصلها للشعوب العربية كلها، اللي مفيش حد من الناس دي قابله بس كل الناس دي كانت بتحبه، الحالة دي مش سهلة. الراجل ده بطل، الراجل ده كبير قوي، الراجل ده من القلائل في التاريخ اللي بيتقال عليهم رجالة وأبطال. والحمد لله الحمد لله إن هو توفى شهيد، الحمد لله إن هو توفى شهيد عشان هو يستحق ده، والجنة تستحقه وهو يستحق الجنة. إن اللي زي صالح إن شاء الله بإذن الله في أعلى مكان في الجنة.